استغفر الله الذي لا إله إلا الله هو الحي القيوم وأتوب إليه. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم تسليما كثيرا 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 دائما أبدا. استغفر الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. استغفر الله استغفر الله استغفر الله.